وفيا مرحبا بكم في محل جلال الديكور. جبنا لكم affaire الله يبارك ما شاء الله. هذه العظمة اللي راكي تشوفيها خالتي مدام، كي تفتحيها تلقاي فيها المغرف تاع القهوة، يعني ربي يبارك ما شاء الله. même ال qualité تاع المغرف 18 10، هاي هنا تجي 18 10، يعني ربي يبارك ما شاء الله. متوفرة في محلاتنا وفيها الالوان. خالتي العزيزة هذه السعر تاعها 100,000، فيها 6 مغارف كيما راكي تشوفي، تحطيها في الصينية تزيد لك النص. متوفرة مرحبا بكم. السعر تاعها يدير 100,000. امهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات مرحبا بكم، نقول لكم شكرا على حسن المتابعة، مع السلامة.